انت كي سمعت باللي انك تعرضت لمحاولة قتل، نقدروا نقولوا انها محاولة قتل. انا مات وحيد، انا قالوا لهم مات، انا قالوا لهم مات. بعد الزوجة شفت هذه الطريقة هذه الطريقة بدات تقطع في شعرها، هابطة تجري وتبكي. الله اكبر. الحق اخبر قال باللي الزوج ديالك توفى. مات، توفى. معليش عمي نور الدين، معليش عمي نور الدين، طوالة الأعمار عمي نور الدين، طوالة الأعمار عمي نور الدين، طوالة الأعمار عمي نور الدين. من بعد وليت نجري، جاو حقوا معايا رجال الدار كذا منا كيف، حكيت لهم واش حكيت، ما شفت شكون اللي، انا شفت شكون اللي جاب القرعة تاع l'essence، من ثم ما زدت شفت والو.